السلام عليكم الاخوان. كما كتشوفوا الاخوان، هذا ال bassin هذا البارح اللي كملته، ها هو البارح اللي كملت هذا ال bassin هذا. راني بادي دابا في واحد اخر اللي غير هو الاخوان. ملي كملت هذا ال bassin جا عندي هذا السيد هذا، حيت عنده واحد ال bassin اخر هنا تخدم شحال هادي. ها هو هاد ال bassin هذا تخدم شحال هادي عنده، قال لك شي شهر دابا تقريبا وشي حاجة اللي خدم له شي واحد، ما عرفتوش والله، ما عرفت دابا شكون. ها هو ال bassin الاخوان، ما غاديش نقول البلاصة خلاص اللي راني فيها دابا، ما غاديش نقول البلاصة. كما كتشوفوا الاخوان الحيط ديالو عوج بزاف، والغرق ما عندوش، ما كايناش حتى 3 متر ديال الغرق، الله اعلم ما تكونش. كنقول ما غاديش ما تكونش 3 متر ديال الغرق. ها هو جا عندي هاد السيد هذا مول الارض، ملي شاف هاد ال bassin وشاف ال bassin اللي خدمت هنا، قال لك اسيدي خصك تعاود لي ال bassin، خصك تعاود بحال قلتي، تصاوبو مزيان باش دابا المشكل اللي عندي، الا قلت له راه المقاول اللي خص يصاوب لك ال bassin، يعني راه غنجيبها في مول البوكلان. انا ما بغيتش نقول نعطي راس الخط البارح، غنجيبها في مول البوكلان. مول البوكلان الاخوان انا ما عرفتوش الصراحة، ما عرفتوش، ولكن chauffeur ما يمكنش تجيبها في ال chauffeur بحالك بحالو. صراحة ما دارش شي خدمة اللي زينة صراحة، ما خدماش. انا ما صورتش هذا الفيديو حتى عرفت مول الارض ما كيتفرجش، حيت ما عندوش التليفون. هادشي اللي قال لي البارح، قال لي ما عنديش التليفون، فجا عندي باش يقول لي عاود لي الاخر، ما قلتوش كاع عندي القناة ولا هادي. صراحة ال bassin ما زينش، ولكن دابا انا ما بغيتش نقول له راه مول الارض المقاول اللي خصي يخدم لك. الا قلت له المقاول فراه غنجيبها في ال chauffeur، ها انتم كتشوفوا دابا، فراه غنجيبها في ال chauffeur، يعني راه المقاول غيرجع ال chauffeur ضروري. الا هو عاوتاني بغى نصاوب له راه هو غنكجطو هو عاوتاني، راه ما عندوش الذنب وغنخلصو وغنتخلص من عنده باش نصاوب له هادشي عاوتاني بلا والو، راه بزاف. هذا هو المشكل دابا الاخوان اللي طحت انا فيه صراحة. ما بغيتش بغيت نتفادى زعما، ولكن هو لاصق فيه البارح، قلت له راه ال bassin ما بيهش، راه زين ماشي والو، ما بغاش يتفاك، قال لك لا خص يكون بحال هذا، لا وهذا لا وهذه. قلت له صافي حتى نشوف. دابا خصني نصاوب له هذا الحيط كاملين، الا بغى يزيد الغرق غنزيد له الغرق، بغى نواطيه. وحتى ال descente اقسم بالله الا حتى ال descente قال لك خصك تصاوب لي ال descente بحال هذيك، باش ديك الهبطه بحال هذيك. دابا الاخوان اللي خدم شي حاجة راه خصو يحاول ما امكن انه يقدها مزيان، غير قد خدمتك مزيان وصافي، باش ما تعيقش بزاف وصافي، حيت هذا راه شوية معيق شوية الله اعلم اللي بان لي انا. دابا الاخوان قولوا لنا في التعليق واش نقول له راه المقاول ولا واش نرجعها لل chauffeur، حيت هو اللي صراحة كيبان لي هو اللي ما خدمهاش، هو اللي ما خدمش مزيان. ما عندي ما ندير له الصراحة، الا سق فيا راه ولكن انا ما عنديش مشكل، انا نتخلص سواء من المقاول ولا مول الارض. غير هو مول الارض عاوتاني كيبقى فيك، حيت هو دابا ضيع في ال bassin وغيزيد يضيع في الخلاص باش يصاوبو، فراه بزاف داكشي اللي بان لي. اما ال chauffeur هو راه هو اللي ما قادش، هو اللي خصو يرجع في حالة ما. اما الا ما رجعش مول الارض حتى نكمل هذا عاوتاني، راني زعما كاينتي وغنمشي بحالي، ما والله ما نعيط له، بالله ما غادي نقول له لا هاك لا هاك. هادشي اللي كاين الاخوان، وكنتمنى انكم تشاركوا معنا الراي ديالكم، واش نبرك على مول الارض ولا نبرك على ال chauffeur اللي خدم. هادشي اللي بغيت نشارك معكم اليوم الاخوان، وتحية لكم.